هاي جاي تسوي ول؟ خالي، ليش ما تعرف عني؟ لا اغرقك بهالبرميل. شاكو، شبيك؟ خلص الماي. سوالف ماما ما تخلص. هاي ماما ما جلطتني وخلتني اسوي قسطره بعز شبابي، فلسه ما بالعكس. ليش؟ شنو ليش؟ هو شنو ليش؟ يعني الصبح قلت لها: ماما، حضري لي 25، عندنا سفره مدرسيه. تقول: خايب ما تولي، انت ما شوف حاله ابوك؟ خطيه مريض والعالم كلها تطلبنا. يعني لو اردلي حالي شوي كان قالت بيتنا تجاوزوا وراح يفلشونا. والله انا انهضمت بداخلي وخنقتني العبره، جيت لا اقوم ابكي. رحت للمدرسه، جيت لقيت بيتنا مقلوب معمل، ابو القلابه يذب رمل، ابو الكيه يذب بنته. خير يا ماما؟ والله مو راح يجونا خطار وعيب الاستاذ مال السطح ما ملبوخه من الداخل. ولا ماما، شو اللي بهالسالفه؟ ما لها داعي. يعني الخطار راح نقعدهم بالديوانيه، ما راح نقعدهم على السطح. شلون راح يشوفون الستارة من الداخل؟ الا ينزلون بهليكوبتر. والله انت لا همك الخطار ولا همك الستاره، بس قلت شلون ابو الاسو عنده سفره مدرسيه وخليه يروح. عاد تلقى باكر الطلاب يتمرجحون بدينا بالهواء وابو الاسو يهز يقرب الرمل. عاد واحد من الاصدقاء يقول ابو الاسو رتب لنا جدر دومه، هسه باكر شو اخذ لهم؟ كيس مالش بنتو. هي السالفة ما دام صارت بها عمال ولبخ ما راح اروح السفره، بس يا هنا الا اشوفكم نجوم الظهر. سهلة يا ابو السكله.